كنا وقد أزف المساء نمشي هوينا في الخلا حتى إذا عدنا على صوت المؤذن بالعشاء سرنا بجانب منزل متطامن واهل بنا فاستوقفتني وانبرت وثبا كما تثب الظباء حتى توارت فيه عني فانتظرت على استياء وارتبت في الأمر الذي ذهبت إليه في الخفاء فتبعتها متظاهلا أمشي ويثنيني الهيا فرأيت أما باديا في وجهها أثر البكاء ورأيت ولدا سبعة سفرا عجافا أشقيا سود الملابس كالدجى حمر المهاجر كالدماء وكأن ليلى بينهم ملك تكفل بالعزاء وهبت فأجزلت الهبات ومن أياديها الرجاء فخجلت مما رابني منها وعدت إلى الورى وبسمت إذ رجعت فقلت كذا التلطف في العطاء فخجلت مما رابني منها وعدت إلى الورى وبسمت إذ رجعت فقلت كذا التلطف في العطاء